السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم مشترياتي من تطبيق تيمو. تطبيق صراحة زوين بزاف وفيه هدايا. كما كتشوفوا انا جاتني ثلاثة ال paquets، كل paquet جاتني يعني في نهار مختلف، ولكن كان pedido واحد. اول paquet كانت جاتني هي هذه اللي فيها ال coffret هذه اللي اختاريت انا هذا اللون هذا، معاها جوج تكايات اللي خطيرة خطيرة جدا، فنه فنه فنه. هاد ال coffret هذه عطاوها ليا regalo، والثمن ديالها اللي كاين حاليا في تيمو هو 58 الاورو. جاني هاد المصلوح هذا، تقديت هاد المصلوح وتقديت هاد الصمته تاع الكرش، هادو تقديتهم، جاني معاهم ال regalo هذيك ال coffret اللي صراحة كتحل من الداخل، كديري فيها ال coffret اللي بغيتي. من بعد وصلني هاد جوج paquets هادو، يعني الكماله تاع ال pedido، لان كل حاجة جاتني بوحدها. المدة باش وصلني هادشي كامل تقريبا 10 ايام، 10 ايام باش وصلني المجموع ديال كامل، او 12 يوم تقريبا بحال هكا. هذه هي ال paquet الثانية كما كتشوفوا فتحتها معكم. هذا واحد الكريم ديال التخسيس، يعني كدهنيه في المناطق اللي بغيتيها تنقص، يعني تنقص من الشحمه. وهذا واحد الروبو كتشعليه في الدار، راه كلشي كيعرفوا، يعني كيبقى يجمع لك الزبل في الدار حاشاكم. وجاتني هاد auriculares اللي كنت تاع الودنين، هادو تا هما جاوني هديه مع هذيك الكريمه. يعني هنا ثلاثة الهدايا، عندك ال coffret و les écouteurs تاع الودنين وهذيك الكريمه، بثلاثة بهم هدايا. وتقديت هاد اللعيبة هادي كدار في الظهر، يعني انا ظهري كيضرني بزاف بعد خاطر ملي كنشقى بزاف. المهم كتشوفوا كتلصق في الظهر وكتخدم وعندها ال télécommande باش كتحكمي في يعني كتسخن الظهر، السخونيه تاع الظهر. وهذه ال paquet الثالثة خديت هذه تاع الروبيني، واحد الفلتر ديال الروبيني، يعني كيفلتري الماء، معاه واحد الوحدة يعني gratis الثانية باش كتفلتري ملي كتوسخ هذيك الاولى. خديت هذا ديال ال potager، بغيت نركب في ال potager، يعني بحال ورق لاصق ديال ال potager وداير يعني بحال الرخامه وكيلصق في ال potager. ملي غنلصقو ان شاء الله غادي نوريه لكم. هنا فتحت معكم هنا الروبو كما كتشوفوا، فلت واحد السكوتش كان داز هنايا، هذاك واحد السكوتش هذاك سوا كديريه في البلايص مثلا تاع ال potager، في الدوش، ال baigniera، البلاصة مثلا اللي كتكون يعني مهرسه ليك، وكديري لها داك السكوتش وما كيبقاش يخرج الماء. كما كتشوفوا الروبو هو خدمته صراحة زوين بزاف. انا غنفتح معكم هنا auriculaires كما كتشوفوا زوينين بزاف. هادو مجرد هديه كما كتشوفوا، عطاهم لي هديه والثمن ديالهم داير 17 اورو في التطبيق. هنايا كما كتشوفوا هذا هو الروبيني، كيفلتري الماء ومع هذيك الثانية ديالو اللي كتفلتري كما كتشوفوا ديك البيضة، داك ال rouleau الابيض هذاك هو اللي كيفلتري الماء. عطاوني وحده معاها هديه كما كتشوفوا. وهنايا المعدات ديالها باش كتركبوها. فتحت معكم هذا اللي كيسخن الظهر اولا كيدير مساج للظهر كما كتشوفوا، هادو هما les accessoires ديالو. هذه اللي كتلصقي فيها هذيك اللعيبة اللي كديرها في ظهرك، مع هادو تا هما جوجات، يعني بحال ثلاثة في المجموع، كتركبيهم مع بعضياتهم كتخدميها وتحكمي فيها بال télécommande ديالها. غادي نجربها ان شاء الله ونقول لكم واش صدقت ولا ما صدقتش. المهم على الله بعدا يفوتنا الدار. كما كتشوفوا هذه الكريمة هذه للتخسيس فيها مصايبه بالزنجبيل. الزنجبيل صيفطوا لي بصراحة صغيرة بزاف، ولكن المهم ريحتها زوينة بزاف، وقيلا حيت هديه. اما من غير هديه وقيلا دايرة شي 10 اورو ولا شي حاجة بحال هكايا. المهم غادي نجربها حتى هي. كانت هذه مشترياتي، غير غادي نجربها وغادي نشارك معكم. تحياتي.